نزا بورد زيا صبغ غير غصوركم ايه الجزا بورد زيا تريوا دلكم سيركل كوينا بقيح مالتي او وش دخا حمشته زحنتي بأربعة تيكا نرلنا طول مالتي كاب حمشته شحن 400 كيلو جرام نلعلي انت كوينا مكينة بزخ تقطو فوق دا يكون حجي ابزيها تامتنقار تفتر مكينة ولا مسعنتا ولا تعيناتو دل كله تدماميرو لعلي 5400 كيلو انتقينو بزخ تقطو كل يزبلك هذا حجي حادة طول شح كيلو إذا حجي حمشته حنتي بأربعة طن ريوزلنا حمشته شحن 400 كيلو مالتي كابزن العلي ولا مسعنة تانتقيناتا ميكينا مالتي بزخ تقطو أي فكراني كل ولا فتحتي تري اللهم استفار عليه مالتي كابتاهي بكادو اللقطري نرعل انتوينا تا مكينا بزخ تقاطو فوق ايكونا سلازي بيناتا مكينا تايكي مسلوكم ولا مسعنتا كاب حمشته زحنتي باربعة الطون زخبدتا تقويناتا مكينا بزخ تقاطو كل يسبلك ادولو فوق ايكونا حيشكم ناخدكم تسفا قبر عمناتي چانل فسوم تي في له اوري دولكم مالوكو فولو ايترسعو كتسالو خوري دولكم ايتعمو